Эпидемия вошла в People have been infected with the coronavirus. Вспышки коронавируса в Китае. Эпидемия вошла в сложную фазу. Contaminação pelo coronavírus. السلام عليكم. 10 دروس من أزمة كورونا. الإنسان ضعيف فلا يغتر. كل الأزمة هذه بسبب فيروس لا يرى بالعين المجردة، وهذا الفيروس آلية عمله عجيبة. يعني هذا الفيروس بيدخل على خلية الإنسان ويحتل الآليات اللي موجودة في هذه الخلية، ويخلي الخلية بدال ما تنتج بروتينات ومواد مفيدة للجسم يخليها تنتج الفيروس نفسه، الكورونا ده. فيفضل الخلية تولد فيروسات كثيرة من الكورونا إلى أن تنفجر الخلية وتموت وتطلع مئات الفيروسات اللي تذهب إلى خلية أخرى، وهكذا. ففيروس صغير جداً أثر على حياة 7 بليون إنسان. وهذا يخلينا شوية نتواضع، أنه مهما وصل الإنسان من تكنولوجيا وتحضر وتقدم يبقى ضعيف، وما في داعي للكبر، وما في داعي يعتقد أنه خلاص سيطر على كل شيء. الإنسان ضعيف، لذلك كما قال أحد العلماء يعني يا من تقتله بعوضة علام الكبر. فالأزمة هذه فرصة للتواضع. يقال أن النعم وحشية فقيدوها بالشكر. يعني النعم سريعة الانفلات، فكيف الواحد يقيدها؟ يقيدها بالشكر. وفي كثير من النعم يسموها النعم المعتادة، ما نشكر الله عليها لأننا نسيناها من كتر الاعتياد عليها. فهذه الأزمة خلتنا نفتكر نعم ما عمرنا فكرنا فيها أصلاً. مجرد نعمة الخروج من البيت، نعمة أنك تطلع مع أصحابك وتروحوا تتعشوا في مطعم، نعمة أنك تسلم على صديقك أو تحضنه. نعم كثيرة غفلنا عنها وبالتالي ما شكرناها. فهذه فرصة أن نحمد الله سبحانه وتعالى على آلاف وملايين النعم اللي موجودة حولنا وما عمرنا تفكرنا فيها. الصدقة من أهم وسائل شكر النعم. الصدقة، القاعدة صنائع المعروف تقي مصارع السوء، ومن أهم صنائع المعروف الصدقة. واليوم في البيوت سهل جدا الواحد يتصدق. الواحد هو جالس في بيته ممكن يدخل أونلاين، في آلاف المواقع وآلاف التطبيقات اللي تسهل على الإنسان أنه يتصدق في أي مجال يبغاه. فبالإضافة إلى كل الإجراءات الوقائية اللي قاعدين نتخذها إحنا اليوم، أقترح إضافة إجراء وقائي آخر وهو الصدقة. الفزع من الفراغ. العلماء المسلمين زمان عندهم كان هذا التعبير، أنهم كانوا يفزعوا من الفراغ، كل أنواع الفراغ، فراغ الوقت، فراغ الفكري، الفراغ النفسي. فالفترة اللي احنا فيها الآن الناس كلها جالسة في بيوتها، وكثير من الناس حاسين بهذا الفراغ، وهذا الفراغ فرصة للقيام بكثير من الأعمال اللي احنا كلنا نفسنا كنا نسويها ولكن ما بنسويها لأننا عادة مشغولين. فأقترح عدة أمور. أولاً هذه فرصة أن الواحد يجلس مع نفسه ويخطط. كثير مننا يبغى يخطط ولكن مشغول وملهي في حياته اليومية. الآن فرصة للتخطيط. أجلس وسوي خطة 5-year plan، سوي خطة لل5 سنوات القادمة مثلاً. فرصة للقراءة، الفراغ اللي احنا فيه اليوم خصص وقت للقراءة. فرصة لتقوية علاقاتنا مع الأسرة، يعني احنا مع أفراد الأسرة كل واحد مشغول، كل واحد بيرجع البيت في الليل تعبان، فاليوم كلنا جالسين في البيوت، ففرصة أنه نقوي العلاقات. يعني إحنا مع أسرتي أول مرة يمكن من سنين نلعب ورق مثلا، كمثال بسيط. يعني الآن فرصة والله ممكن تلعبوا ورق، ممكن تجلسوا وتتكلموا مع بعض، ففرصة لتقوية العلاقات الأسرية. وهذه بعض الأمثلة، يعني ممكن كل واحد يفكر هذه العزلة اللي إحنا فيها، الخلوة سموها، فترة النقاهة هذه، كل واحد مننا يفكر كيف ممكن يستثمر هذه الفترة لتحسين نفسه.
هذه أيضا ستمضي. This too shall pass. أهم مهارة يحتاجها الإنسان في وسط الأزمات مهارة الصبر، ووقود الصبر التفاؤل، والتفاؤل بذرته في الإيمان بالمبدأ الكوني إن مع العسر يسرا. وهذا الكلام يمكن حتقوله نظري وكلنا عارفينه، ولكن فرق بين أنه نكون عارفين هذا المبدأ فكريا وبين أنه نكون عارفينه شعوريا. إيش يعني شعوريا؟ يعني أنه تؤمن إيمان عميق بكل مشاعرك أنه فعلا مع العسر يسرا، سيأتي اليسر قريبا. وهذا الكلام لا يعني أنه الواحد ما يقلق، عشان لا نتكلم كلام يعني مثالي. طبيعي أنه الإنسان يقلق، وبالعكس أصلا في قلق صحي. إيش هو القلق الصحي؟ القلق الصحي اللي يخليك تأخذ الإجراءات الوقائية اللي تحميك، هذا مفيد. ولكن المشكلة عندما يتحول القلق إلى هلع وخوف واكتئاب وتشاؤم، هذا الإنسان يتجنبه بأنه يستشعر بكل كيانه هذا القانون: إن مع العسر يسرا. خلاصة الموضوع: التعامل مع هذه الأزمة بوسطية وباعتدال وباتزان، بدون مبالغة في التهويل تؤدي إلى هلع الناس، وأيضاً بدون مبالغة في تدفيه الموضوع تؤدي إلى استهتار الناس. وأدعو الله سبحانه وتعالى أن يخرج البشرية كلها من هذه الأزمة، وإن شاء الله كلنا نستثمر هذه الأزمة ونستفيد منها لمستقبل أفضل للإنسان على وجه الكرة الأرضية بإذن الله.